السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فسعادة رئيس الحفلة المؤخر في هذه المسابقة السنوية ذات الجوائز وحضرات الحكم وزميلاتي في الدروس، أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع حسن الجوار. أيها المؤمنون والمؤمنات، دعا الإسلام إلى حسن التواصل والرفاق من أجل بناء مجتمع قوي متماسك البنيان يسوده التعاون والمودة والاطمئنان. قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. فأكدت الآية على أهمه وضرورة حفظ حقوقه ورعاية ذمته، ذكره بعد الوالدين والأقربين، فلم تفرق الآية في الإحسان إلى الجار بين القريب والبعيد ولا بين المسلم وغيره. إخواني وأخواتي في الله، وقد ربط الإسلام بين تمام الإيمان والإحسان إلى الجار. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها، غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. قال: هي في النار. قال: يا رسول الله، فإن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصلاتها، فإنها تصدق بالأموال من الأقل ولا تؤذي جيرانها بلسانها. قال: هي في الجنة. عباد الله وإماء الله، وللجار حقوق عديدة، منها بدءه بالسلام إذا كان مسلما، وطلاقة الوجه له مع التقدير والإحترام، وتعاهده بالسؤال عن أحواله وتفقد أموره وأخباره، وصون نفسه وغض البصر عن حرماته واحترام خصوصياته، وتهنئته إذا أصابه خير، ومواساته إن نزل به الظلم، وقيادته إن مرض، وتشييعه إن مات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.